كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين الاحوال ديالكم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ معز عليكم؟ تصبحوا تربحوا ان شاء الله يا ربي. اليوم البنات جاني اتصال البارح لواحد السيده قالت لي كريمه الوصفه ديالك ديال الحساسيه اش درتي ليها؟ المهم انا قلت لها عطيتها الوصفه وقلت لها انا غنديرها على القناه ديالي اللي كلشي يستافد. الوصفه ديالي يا البنات انا كنت كنستعمل هادو جوج رشاشات صافلو وفانطولي، انا استغنيت عليهم. الوصفه ديالي هي بصله حمراء والعسل، انا كنستعمل عسل حره الدغموس، نتوما استعملوا العسل اللي بغيتو اللي كتبغيوه. المهم البنات انا غنشد ديجا، انا حكيت البصله استعملتها. المهم انا ديجا هادي فيها باقا فيها البصله، غنشدوها غنحكوها. ما غنحكها غناخذ الماء ديالها. انا غنقول لكم انايا نوريكم كلشي ان شاء الله، راكم معايا البنات. من حكيت البصله انا غنصفيها. بغيت انايا عندي بغيت الماء ديالها، ما بغيتش انايا مادام كبير يقدر يستعملها بحال هكا ويخلط معاه العسل. الوليدات الصغيورين ما غيبغيوش لينا بصله بحال هكا، غيبغيو لينا الماء ديالها وإلا شربوها لك بعدا. المهم البنات هاد البصله وهاد العسل افيكاس على حسابي. اللي باغا تحيد لولادها الرشاشات تحيد لهم الدواء ديال الحساسيه غتستعمل هاد الشيء. ما غتستعملي هاد الشيء ولدك غادي يكحب وغادي يخرج لك واحد الافرازات واش غنقول بحال كيخوي صدرو. المهم كديري معلقه ديال العسل. انا ديجا قبل غنبدل هاد المعلقه يط فيها البصله ولا غنغسلها. انا غنغسلها ندير منها معلقه ديال العسل. ها هي انا ما درتش بزاف البنات، ديجا استعملتها انا الصباح كنستعملها على الريق. كديري لها هكا وكتخليها وكتشربيها على الريق. اصلا شويه غتجيك شويه حاره وني راه افيكاس الحساسيه على حسابي. اللي ما بقاش بغات تستعمل هادشي استعمل هادي، راه افيكاس. راه داك الفاني ديال الكوتوكوين وداك الشيء راه كينفخ حتى حاجه. هادي يا اختي اللي عيطتي ليا وقلتي لي كريمه اختي الله يرحم لك والديك وريني السر ديالك ما بقاش فيك الحساسيه، ها هو السر ديالي. هذا هو اللي كنستعمل البنات. شكرا لكم البنات على التعليقات ديالكم، وشكرا لكم بزاف على كل ما حاجه كتبتوها ليا وفرحتوني. الله يخليكم عليا. اللي باقا ما تابوناش عندي في القناه تابونا عندي، مرحبا بك عند حلويات كريمه، وشجعيني ودعميني. الله يخليكم عليا، وغلقوا على الجرس باش توصلكم اي حاجه درتها جديده. الله يخليكم. يا ليلى وصلت على نبي،
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.